السلام عليكم. اليوم غندير معكم واحد السيرو ضد الكحبه. اللي كنحتاجو ليه هو هذا البصله الحمراء، هي هذه اللي كتكون دابا قطعتها انا، وكنحتاج واحد العاشق ديال العسل اللي يكون من النوعيه الجيده، وكنحتاج كاس ديال زيت العود وصافي، والقرعه اللي غسلناها وعقمناها باش ما كيخسرش لينا داك السيرو اللي غنصاوبو دابا. والطريقه، البصله هي هذه اللي شديتها قطعتها بهذه الطريقه، كنقطعوها بهذه الطريقه بحال هكايا رقيقه، كنديروا ليها بحال هكا في القرعه. من بعد ما درنا البصله ديالنا في القرعه هي هذه بحال هذا الشكل هذا، كنزيدوا عليه واحد العاشق ديال العسل صافي، على حسب بغيتي ديري عاشق ديري، بغيتي ديري جوج عواشق. انا درت عاشق، وغنزيد عليه واحد نص كاس ديال الزيت على حسب القرعه بحال هكايا صافي، ما نعمروهاش بزاف صافي، ونسدوها مزيان. هاهي من بعد ما ساليت وكملتها، هي دابا سديتها، وكنطلب من الله سبحانه وتعالى يجيب الشفاء لكل واحد.